Bonjour. Dans la séance d'aujourd'hui, on va parler des systèmes triphasés. Je vais essayer de simplifier les choses le maximum possible. Et je vais commencer comme d'habitude par ce que vous savez déjà. Bon, maintenant, رسمت واحد circuit simple. Un circuit فيه un générateur de tension et une charge. La charge هذه تقدر تكون une résistance, des capacités, des inductances, des résistances et capacités et inductances. C'est une impédance quelconque. هذا السيستم هذا كنسميوه un système monophasé. علاش؟ هاد لا ديفينيسيون اللي نعطيكم سي اون ديفينيسيون سامبليفيي، ما غاديش ندخلوا في لي تيرم تكنيك. غادي نسميوه مونوفازي وغنقولوا علاش، لانه كاين واحد ان سول جينيراتور كي اليمونت هاد لا شارج. دونك باغ انالوجي ان سيستيم بيفازي غادي نقولوا بلي فيه جوج ديال لي جينيراتور. راني رسمتهم هنا، عندي جوج ديال لي جينيراتور وعندي لا شارج هنا، وبيان سور غتكون بيناتهم واحد ليزون. ما غاديش نهضر دابا على لا ليزون بيناتهم كيفاش دايره، مي ليسونسييل سي كو عندي جوج ديال لي جينيراتور هنا اي عندي واحد الشارج. بيان سور هاد لي دو جينيراتور هادو خصها تكون بيناتهم واحد الغولاسيون، ما كنحطوش غير ان جينيراتور طونسيون دو جينيراتور طونسيون دون مانيير اربيترير. ندوزو دابا لواحد السيستم. دونك هاد السيستم هذا سميناه هاد السيستم غنسميوه مونوفازي، هذا غنسميوه بيفازي. هذا مونوفازي حيت فيه ان سول جينيراتور، هاد لا ديفينيسيون سامبليفيي اللي حنا حطينا. هاد السيستم غادي نسميوه بيفازي حيت فيه جوج ديال لي جينيراتور بيناتهم واحد الغولاسيون غنهضر عليها من بعد. وهاد السيستم اللي كاين لتحت غادي نسميوه تريفازي حيت فيه ثلاثه ديال لي جينيراتور، وبيان سور بحال هاد لوكا هذا خاص تكون بيناتهم واحد الغولاسيون غادي اون فا لا ديتيرميني بار لا سويت. ان ريجيم مونوفازي ان سول جينيراتور، ان ريجيم بيفازي جوج ديال لي جينيراتور، ان ريجيم تريفازي كتبها هنا ثلاثه ديال لي جينيراتور. بون قلت لكم بلي كاينه اون غولاسيون ما بين هاد لي جينيراتور في كل سيستم. حنا اوني انتريسي بار ليتود ديال هاد الريجيم تريفازي. دونك غادي نعطيكم ليكزامبل ديال الريجيم تريفازي، ما غادي تفهموا شنو كيطرا حتى في الريجيم بيفازي اولا اكثر. نقدروا نهضروا على 4 ديال لي فاز، 5 ديال لي فاز، وبار انالوجي 4 ديال لي فاز كاينين 4 ديال لي جينيراتور، 5 ديال لي فاز كاينين 5 ديال لي جينيراتور، انسي دو سويت. بون ان ريجيم تريفازي فيه 3 ديال لي جينيراتور. البروميير جينيراتور il va délivrer واحد ديفيرونس دو بوتونسييل. السيستم ديالنا غنسميوها في 1 ايغال واحد في ماكس سينوسويدال خاصها تكون فوا نقدر نخدم بالسينوس ولا الكوسينوس. جو بريفير نخدم بالكوسينوس، دونك غادي نكتب كوسينوس ديال اوميغا تي. ما غنسدش البارونتيز حيت غادي نرجع لها من بعد. ندوزو دابا لفي 2. الجينيراتور الثاني اللي هو هذا غادي يعطيني اون طونسيون في 2 اللي كتساوي في ماكس فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي بلس شي حاجه، انا غادي نرجع لها دابا من بعد. والجينيراتور الثالث غيعطيني واحد طونسيون في 3 ايكال في ماكس نفس هاد في، هاد في هي هادي فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي بلس شي حاجه عاوتاني. بون اشنا هي هذيك الحاجه اللي خصني نزيد هنا وهنا وهنا؟ اول حاجه كناخذ واحد الريفيرونس. كنعرفوا بلي هادشي اللي غنزيدو هنا خصو يكون ديفازاج. غادي ناخذ واحد الريفيرونس باغ اكزومبل جينيرالمون كناخذو هو في 1، دونك غادي ناخذ في 1 هو الريفيرونس ديالي، و باغ ديفينيسيون خصنا نعطيه ديفازاج كيساوي 0. اي باغ لا سويت اي ديفازاج غادي نحسبو بارابور ا في 1. في 2 خاصنا نعطيها واحد ديفازاج ديال 2 بي سور 3 ونسد البارونتيز ديالي. و في 3 خاصنا نعطيها 2 بي سور 3 مي فوا 2. هذا déphasé par rapport V1 déphasé par rapport V2 B2 pi sur 3 ou V2 déphasé par rapport à V3 B2 pi sur 3. Donc V3 déphasé par rapport à V1 B2 fois 2 pi sur 3. J'espère ان هادشي اللي كتبت هنا كلير. سينو راه كنحفظوهم حيت هادشي راه كيتعاود نفس سيستم تريفازي. اي سيستم تريفازي كيف ما بغى يكون خاصو يكون ديفازاج بيناتهم بين لي V1 V2 V3 هو 2 pi sur 3. بين خاص ديفازاج ما بين V1 و V2 يكون 2 pi sur 3 وما بين V1 و V3 4 يعني 4 بي sur 3 يعني 2 بي sur 3 fois 2. ديفازاج ما بين كل جوج ديال لي فاز متابعين، هادو كنسميو هذا كنسميوه البروميير فاز، هذا دوزيام فاز، هذا تروزيام فاز. ديفازاج ما بين جوج ديال لي فاز متابعين خصو يكون 2 بي sur 3. بون نكتبهم فينالمون كيفاش خصهم يكونوا. 20 ايكال 20 ماكس فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي، خدينا ديفازاج 0. في 2 خصو يكون 20 ماكس فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي بلس 2 بي sur 3 و في 3 ايكال 20 ام فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي plus 2 fois 2 c'est 4, donc 4 pi sur 3. C'est des parenthèses ديالي.
هادشي خصو يتحفظ، حيت هادشي باش كتخدموا لي زيكزارسيس وجينيرالمون راه ما كيتعطاش هادشي. بارفوا في دي زيكزارسيس ما كيعطيكمش في 3 ايكال في 1 فوا كوسينوس اوميغا تي بلس 4 بي سور 3، نو كيعطيكم بلاصه هاد لونغل هادي كيعطيوكم 2 بي سور 3 افيك ان سين موان. خاصكم تفهموا باللي راه هاد موان 2 بي سور 3 و هاد 4 بي سور 3 دان بوين دو في تريغونوميتري راهم بحال بحال، حيت الا رسمنا سيركل اللي كنجبدوا منها الكوسينوس والسينوس غادي يكون عندي هذا هو لاكس اللي كنبدا منه، هادي زيرو وهنا عندي بي. كنحاول نبوزيسيوني 4 بي سور 3، كنشوف فين هي بي سور 3 دابور. عندي هذه هي بي دونك جو في لا ديفيزي سور 3، نحاول نديفيزيها بالخطر تجي شي حاجه بحال هكا تقريبا. دونك هذه راه بي سور 3، هذه بي سور 3، هذه بي سور 3. انا بغيت 4 بي سور 3، دونك عندي واحد اللي هو هذا، جوج، ثلاثه، ونزيد واحد هنا اللي هو 4. دونك هذه هي 4 بي سور 3. غادي نحاول ماتنون نلوكاليزي هاد موان 2 بي سور 3. عندي بي سور 3 هي هذه، ولكن عندي فوا موان 2، دونك غادي نمشي في لو سونس انفيرس. ها هي بي سور 3 وها هي 2 بي سور 3، في هاد لو سونس هي موان 2 بي سور 3. دونك هاد لونغل راه ايكيفالونت لهاد لونغل اون تيرم ديال لا تريغونومتري. دونك او ليو باش يكون عندي في 3 ايكال في 1 فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي بلس 4 بي سور 3، غادي نلقى في ام فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي موان 2 بي سور 3، سي لا ميم شوز. عندي ثلاثه ديال الجينيراتور في ان سيستيم تريفازي، دونك ما غاديش نحطهم حدا بعضياتهم اولا غادي نحطهم في واحد الفورماسيون اربيترير، نو. عندي اكزاكتومون جوج ديال لي كوبلاج. عندي ان كوبلاج تريونغولار اللي كنحط فيه لي جينيراتور ديالي سو فورم ديال تريونغل تو سامبلومون. دونك البروميير جينيراتور غادي يكون عندي، غادي نحطو بحال هكا. دوزيام جينيراتور غنحطو هنا، و تخوازيام جينيراتور غنحطو هنا. فورماسيون تريونغولار. البروميير فيل غيخرج من هاد البوان هادي، دوزيام فيل من هادي، و تخوازيام فيل غادي يمشي هنا. هادشي كامل كيمشي لا شارج. كيبان لكم هنا باللي راه كاينين عندي 3 ديال لي فيل، دونك حتى لي شارج غادي يكون عنده خصهم يخرج منهم 3 ديال لي فيل. انا نشوفوا من بعد شنو غادي نديرو في الكوبلاج ديالهم. كاين عندي ان اوتر كوبلاج، بون هذا دونك غادي يكون في 1، هذا في 2، وهذا في 3. نشوفوا دوزيام تيب ديال الكوبلاج، كوبلاج اون ايطوال. في الكوبلاج اون ايطوال كنحطوا لي جينيراتور وكنعطيهم من فورم ايطوال تو سامبلومون. دونك كيكون الجينيراتور الاول بحال هكا، الجينيراتور الثاني بحال هكا، وجينيراتور الثالث بحال هكا. وكم بحال السيركوي الاول، البروميير فيل كيخرج من هنا، دوزيام من هنا، وتروزيام من هنا، وهادشي كامل كيمشي لا شارج. نهضروا دابا على لا شارج. حتى هي عندها كوبلاج ديالها، ما يمكنش لينا نحطوها دون مانيير اربيترير، وحتى هي فيها كوبلاج تريونغولار اولا اون تريونغل وكوبلاج ايطوال. نكتبهم هنا، كوبلاج دو لا شارج. الكوبلاج الاول هو لو كوبلاج تريونغل، ولو كوبلاج الثاني هو لو كوبلاج ايطوال دو لا ميم مانيير. في لو كوبلاج تريونغل كندير لا شارج ديالي كنعطيها لا فورم تريونغولار. دونك البروميير شارج غتكون هنا، دوزيام بحال هكا، تروزيام بحال هكا. بالمناسبه هادو كنسميوهم دي فاز، البروميير فاز، دوزيام فاز، تروزيام فاز، انسي دو سويت. بون هنا كيخرجوا من عندي 3 ديال لي فيل بحال لو كا ديال الجينيراتور. هاد الفيل هذا كيمشي مع الاول، هاد الثاني مع الثاني، والثالث مع الثالث. في الكوبلاج تريونغولار كيكون عندي البروميير فاز هنا، دوزيام فاز هنا، والتروزيام بحال هكا. بروميير فيل، دوزيام فيل، تروزيام فيل.